بسم الله الرحمن الرحيم. باش نوريكم توا شباب كيفاش اي واحد ينجم يدخل الكونت نتاعو يعمل تسجيل. آه، يعمل تسجيل لاي شخص معناه بطبيعه، وكيفاش يقوم بتاكيد المعطيات نتاعو. يحط المعرف نتاعو اللي تحصل عليه من عند الشخص اللي دخلوا الخدمه هذه، اللي هو بار اكزومبل المعرف نتاعي تي ان تي ان 06 134 5 98. هذا المعرف متاعي. نحط كيف كلمة السر الخاصة بي. بالنسبة للعمل متاعي بنفس الطريقة. نحط كلمة السر، ندخل الكونت متاعي للوكالة، بتحلل لي الانترفاس. هذا بطبيعة كان أول مرة، إذا كان أول مرة باش ندخل باش تحلل لي ساعة. معناها يلزمني حاجة نكوشاها باش ناكسبتي لي ريغلومون دو ارفيا. ناكسبتي نكوشي الحاجة ذيك وناكسبتي، بعدين نخرج من هذه. نمشي وين باش نمشي للكونت متاعي. نمشي للكونت، نكليك على هذيك كونت، نلقى المعطيات الشخصية متاعي موجودة لهنا. بعدين أول حاجة نمشي نعملها، نتأكد عندي بطاقة التعريف متاعي موجودة كيف. عندي المود باس، عندي الحرية نجم نبدل المود باس متاعي. نمشي نعمل تأكيد الرقم الهاتف، نحط لهنا، نحط رقم الهاتف متاعي على حسب الدولة اللي أنا موجود فيها. كانوا تونسي تجيني تونس بار ديفو، ولا كان جزائري حسب التسجيل بيجيني الجزائر بار ديفو. نحط الرقم متاع الهاتف متاعي، نعمل اوريجستري ولا فاليدي. يجي تحلل لي انترفاس جديد فيها باش نختار تصاور بار اكزومبل ونكوشيهم. وبعدين يوصلني كود على رقم التليفون ندخله في نفس الخانة هذه ونعمل اوريجستري ونمشي. تقريبا هكاكا اكدت رقم التليفون متاعي. بعدين نجم نضيف الميل متاعي، نحط الميل كيف نعمل اوريجستري ونتحدى. نجم نزيد ايضا لي كوردوني بانكير، نزيد كيف في الكونت بيرسونال بروفيسيونيل، ولو انه مش مطالب به توا ككونت بروفيسيونيل بالنسبه للناس اللي عندهم باتين ولا عندهم محلات. اما يلزمني اكيد نضيف لهنا لادريس ديليفريزون، معناها العنوان متاعي وين باش توصلني الكوماند متاعي. نمشي نعمل اجوت، نختار البلاصة ولا الدولة اللي أنا فيها، نختار تونس ولا الجزائر. نختار بعدين الولاية، نختار كيف الفيل اللي أنا فيها، ونعمر معطيات هذيك كول، ونزيد في الأخر رقم الهاتف متاعي، ونكوشي لهنا اللي هو باش نعمل بار ديفو الادريس متاعي لهنا، ونعمل اوريجستري. هذا بالنسبة لإضافة العنوان. تقريبا هكا يتسمى أنا أكدت معطياتي الشخصية الكل. باهي كيفاش توا نجم نمشي نعمل تسجيل متاع شخص جديد؟ يا إما نرجع الانترفاس الأول متاعي اللي هو هذا. كيف نخرج من هذه، نمشي للروز هذيك الفوقانية اللي فيها الراجل اللي قاعد يدور، نكليك عليها تجيني باريني. أو نمشي بالطبيعة لك ثلاثة نقاط هذوك من فوق أهم هذو، نمشي نختار ريزو. بعد الريزو نختار ريكريتي ان كونسيي الثالثة هذيك ريكريتي ان كونسيي. بعد ما عملت ريكريتي ان كونسيي، نلقى لهنا أول حاجة نفضل بأني نحط بطاقة تعريف، نتيليشارجي بطاقة تعريف الفاس الأولى. بالطبيعة من هنا نمشي نختار فيشيه بار اكزامبل، نحط بطاقة تعريف الفاس والفيرسو. كيف من هنا نحط الفيرسو. بطاقة تعريف تولي قدامي موجودة. نمشي نختار من الأول، نكتب الاسم متاع الشخص اللي أنا باش نضيفه معايا في الفريق متاعي بالفرنسية. بالطبيعة كلها بالفرنسية، ما يقبلش بالعربي اللوجيسيال. بعدين نتعدى للثانية لهنا، نضيف رقم بطاقة تعريف ولا البطاقة البيرومترية متاع الشخص إذا كان جزائري. وبعدين نمشي نختار إذا كان ماسكولا ولا فيمينا، إذا كان ذكر ولا أنثى. من بعد نمشي نحط لهنا تاريخ الولادة. نختار أول حاجة العام اللي ولد فيه بار اكزومبل الشخص، نختار بعدين الشهر اللي ولد فيه، وبعدين نختار التاريخ. نمشي نعمل اوكي. ولا تو تعدالي اذا كان قرصت تعدالي وحدها اوتوماتيك. نجرب نعمل بار اكزومبل هنا نعمل تسجيل عملية بيضاء. اوكي تعدينا مثلا هكا. نمشي نختار لهنا
رقم بطاقة تعريف هكا وزار بار اكزامبل، نختار لهنا ماسكولين، نختار لهنا دات نيسونس مثلا، نمشي نختار العمر مثلا من عام 54، اخترت ماي، نختار لهنا مثلا 19 ماي 54، 19 ماي 54 بار اكزامبل. نمشي اللي بعدها نختار الدولة، نختار الدولة اللي أنا باش نخدم فيها، بي ديكزرسيس تتسمى، وين أنا باش نكون موجود، معنا بلد الإقامة، يا إما نختار تونس ولا نختار الجزائر. نمشي تنختار الجزائر بار اكزامبل، لهنا تنعطي اكزامبل. اللي بعد نجم أي واحد مقيم في الجزائر ينجم مهما كانت الجنسية متاعه تنجم تعمل له تسجيل، كانوا تونسي ولا جزائري. وتنجم بالطبيعة اخوتنا في الجزائر قادرين زادا يعملوا دي ريكروتمون للناس اللي موجودين في تونس، ما فما حتى إشكال، وعادي جدا. لهنا نختار الجنسية اللي حاجتي بها، حاجتي بالجنسية مثلا الجزائرية ألجي، نكتب ألجي، أوكي، حطيت لهنا الجزائر الجزائر. نمشي لهنا باش نحط المود باس، باش نحط كلمة السر لهنا، نحاول نحلك الزوز عيون هذوما باش نجم نشوف كلمة السر اللي نكتبها قدامي. باش نحط أنا في العادة نحط مثلا أرقام، وبعدين نحط حرف، نحط أرقام نختار تكونوا نفس الأرقام. 12 مثلا عندي 26، 7 8، 7 8 4 هاش هي نفسها. عندي 14 2 7 8 6 ناقصة 6، هكا ما تعدليش، أنا نقول لك راهي غلطة، إذا كان زيد 6 هاني تتولي مريق. لهنا عندي البارا، عندي الشخص اللي أنا، معناها الشخص اللي دخلني للعمل اللي هو موجود هذا، ولا الباران ولا متاعي أنا، إذا كان أنا باش نعمل تسجيل شخص آخر، ولا نجم ندخله هنا كيف المعرف متاع الشخص. مثلا معايا في الشبكة بار اكزامبل تي ان مش عارف نتذكر بار اكزامبل مثلا 09 1 1 1 1، هذا شريك بار اكزامبل عندي، حطيت الرقم متاعه. بعدين بنكمل لي زيتاب هذوكم الكل، نمشي نعمل اوريجستري. اوكي قرصت اوريجستري باش تتعدى العملية متاع التسجيل، تتعدى مباشرة وتجيني وين نلقاها؟ نلقاها في الريزو هنا في مون ايكيب. نشوف تنلقى المسجل الاخراني متاعي هو كذا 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 كذا، بالمعطيات اللي انا حطيتهم، بالجنسية اللي هي الجزائر. باهي نبعث له، نعمل وقت نعمل تسجيل يخرج لي كابتور اكران، سامحوني، تخرج لي ليكون فيها المعرف متاعه وكلمة السر، نعمل لها كابتور ونرسلها، نرسلها للشخص اللي انا عملت له التسجيل متاعه بالطبيعة على الميسنجر، باش ينجم هو يدخل. كيف نبعث له الرابط متاع الموقع متاع الشركة. هذا بالنسبة لعملية التسجيل. وإذا كان فما إشكال، فما حاجة ماهيش واضحة، اسألوا في الجروب في متاع البروتين، ما ديجا باش نهبطها غاديكا. ومرحبا بكم ويعطيكم الصحة والسلام عليكم.